احنا في جدة في سوق الحلقة حقت الخضار في جدة، عندنا تمر، ونوريكم دحين نوعية من التمر على السكري هذا ترى واحد. تعال، هذه عجوة جاية من المدينة طبعا، توصل إلى 400 ريال إلى 500. على 20 ريال يا حبايب، على 20 ريال، على 20 ريال سكرية. الله يعوض على راعيها. على 7 ريال، على 7 ريال، على 7 ريال بشير الدنيا 7 ريال، محمود بشير 7 ريال. حبيبي